امیر بننے سے کوئی ہمیں روک نہیں سکتا۔ جی ہاں دوستو، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا عمل اور امت کو دیا ہوا لازوال تحفہ ہے، اور پیارے نبی کا فرمان ہے۔ دوستو، ہم اپنی طرف سے کچھ نہیں بتائیں گے بلکہ نبی پاک کا فرمان بتائیں گے، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ، ہم اور آپ تو مسلمان ہیں، اور مسلمانوں کا ایمان و عقیدہ ہے کیوں نہ دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے، مگر میرے آقا کا فرمان پتھر کی لکیر ہے۔ جو آقا نے فرما دیا وہ بالکل برحق ہے۔ تو آئیے پیارے نبی کی پیاری باتیں سن لیتے ہیں۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کے مرض الوفات میں، یعنی ان کی آخری وقت میں ان کی عیادت کے لیے تشریف لائے اور فرمایا، آپ کو کیا شکایت ہے؟ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اپنے گناہوں کی شکایت ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، آپ کیا چاہتے ہیں؟ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، میں اپنے رب کی رحمت چاہتا ہوں۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، کیا میں آپ کے لیے طبیب کو نہ بلاؤں؟ دوستو، طبیب کہتے ہیں ڈاکٹر اور حکیم کو۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، طبیب یعنی اللہ ہی نے مجھے بیمار کیا ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، کیا میں آپ کے لیے بیت المال سے یعنی جو ہے وزیر خزانہ سے آپ کے لیے وظیفہ مقرر کر دوں؟ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، مجھے اس کی ضرورت نہیں۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، وہ وظیفہ آپ کے بال بچوں کے کام آئیں گے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، کیا آپ کو میرے بچوں پر فاقہ کشی اور تنگ دستی اور محتاجی کا ڈر ہے؟ میں نے اپنے بیٹیوں کو یہ کہہ رکھا ہے۔ کیا کہہ رکھا ہے دوستو؟ کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ جو آدمی ہر رات کو سورۃ الواقعہ پڑھے گا وہ کبھی فقر و فاقہ یعنی محتاجی، غریبی، لاچاری میں مبتلا نہیں ہوگا۔ سبحان اللہ۔ دوستو، یہ سورت بہت ہی بابرکت ہے۔ حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سورہ واقعہ تونگری یعنی مالدار یعنی خوشحال کی سورت ہے، لہذا اسے پڑھو اور اپنے اولاد کو سکھاؤ۔ حضرت خواجہ کلیم اللہ شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ ادائے قرض اور فاقہ کشی دور کرنے کے لیے اس کو بعد نماز مغرب پڑھو۔ بعض بزرگوں کا ارشاد ہے کہ مغرب کی نماز کے بعد بلا کچھ بات کیے ہوئے اس سورہ واقعہ کو 3 مرتبہ پڑھو، تم مالا مال ہو جاؤ گے۔ تو دوستو، آئیے اس ویڈیو میں نے 3 مرتبہ سورۃ الواقعہ تلاوت کی ہے، آپ اسے غور سے سنیے اور روزانہ پڑھنے کی کوشش کیجیے۔ خود آپ پڑھیے، اور اگر پڑھنا نہ آتا ہو تو پھر آپ اس ویڈیو میں سورۃ الواقعہ 3 مرتبہ بعد نماز مغرب سنیں۔ اور اگر دوستو سورۃ الواقعہ آپ اردو ترجمے کے ساتھ سننا چاہتے ہیں تو اس کا لنک میں نے ڈسکرپشن میں ڈال دیا ہے، آپ اسے سنیں اور سورۃ الواقعہ کے ترجمے پر خوب توجہ کریں۔ سننے کے بعد ایسا لگے گا دوستو کہ اسے ہر روز 1 مرتبہ ضرور سن لیں۔ تو آئیے اس سورے کو 3 مرتبہ سورۃ الواقعہ اس ویڈیو میں شروع کرتے ہیں، توجہ سے غور سے سنیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثا فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم
ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخدود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحيص العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا
فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إذ كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين
في سدر مخدود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أطرابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحيص العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم
أنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخدود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا
قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحرص العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إذ كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم
وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم.